اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. واشكروا لله واشكروا لله واشكروا لله واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. واشكروا لله واشكروا لله واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. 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 يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. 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 ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. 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 اللهم افتح لي أبواب الرزق في السماء والأرض. اللهم افتح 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 أبواب الرزق في السماء والأرض. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. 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 اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق. اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق. اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق.
اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق. اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق. اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق. اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق. اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق. اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق. اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق. اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يرزق من يشاء بغير حساب. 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 إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. والله يرزق من يشاء بغير حساب. والله خير الرازقين. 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 فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا. قال يا مريم أنى لك هذا. قال يا مريم أنى لك هذا. قالت هو من عند الله. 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 إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. اللهم ربنا أنزل علينا. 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 اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وأنت خير الرازقين. آية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين.
اللهم ربنا أنزل علينا اللهم ربنا أنزل علينا اللهم إن كان رزقي في السماء أنزل اللهم إن كان رزقي في السماء أنزل اللهم إن كان رزقي في السماء أنزل إن كان رزقي في الأرض فاخرج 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 إذا كان رزقي في الأرض فاخرجه إذا كان رزقي في الأرض فاخرجه إن كان رزقي قريبا ويسر وإن كان رزقي قليلا فكسر وإن كان كثيرا فبارك الله فيه وإن كان كثيرا فبارك لي فيه وإن كان كثيرا فبارك لي فيه وإن كان كثيرا فبارك لي فيه اللهم إن كان رزقي في السماء أنزل إن كان رزقي في الأرض فاخرجه اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن كان رزقي في السماء أنزل إن كان رزقي في السماء أنزل اللهم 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 إن كان رزقي في السماء والأرض اللهم إن كان رزقي في السماء والأرض اللهم آتني المزيد من الرزق الحلال وباركه اللهم آتني المزيد من الرزق الحلال وباركه اللهم آتني المزيد من الرزق الحلال وباركه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروه لله إن كنتم إياه تعبدون والله يرزق من يشاء بغير حساب واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أن لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب قالت هو من عند الله قالت هو من عند الله قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب اللهم إني أعوذ بك من الفقر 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 اللهم إني أسألك رزقا حلالا طيبا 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 اللهم إني
إني أسألك رزقا كثيرا اللهم إني أسألك رزقا كثيرا اللهم إني أسألك رزقا كثيرا يسيرا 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 وبارك لي فيه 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 اللهم إني أسألك رزقا كثيرا إنك أنت الوهاب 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 اللهم إني أعوذ بك من الفقر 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أسألك رزقا حلالا طيبا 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 اے اللہ ہم آپ سے حلال رزق کا سوال کرتے ہیں اللهم إني أسألك رزقا حلالا طيبا اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أسألك رزقا كثيرا يسيرا اے اللہ ہم آپ سے آسان رزق کا کثیر رزق کا سوال کرتے ہیں اللهم إني أسألك رزقا كثيرا يسيرا اللهم إني أسألك رزقا كثيرا يسيرا وبارك لي فيه اللہ اس میں برکت ڈال دے اللہ اس میں برکت ڈال دے وَإِن كَانَ كَثِيرًا فَبَارِكْ لِي فِيهِ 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 اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتقبلها ربها بقبول حسن وانبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب والله يرزق من يشاء بغير حساب والله يرزق من يشاء بغير حساب اللهم ربنا أنزل علينا اللهم ربنا أنزل علينا اللهم ربنا أنزل علينا اللهم ربنا انزل علينا إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين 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 إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. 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 والله خير الرازقين. والله خير الرازقين. إنك أنت الوهاب. والله خير الرازقين. والله خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إن كان رزقي في السماء أنزل. اللهم إن كان رزقي في السماء أنزل. اللهم إن كان رزقي في السماء أنزل. إن كان رزقي في الأرض فاخرجه. إن كان رزقي في الأرض فاخرجه. إذا كان رزقي في الأرض فاخرجه. إذا كان رزقي في الأرض فاخرجه. إن كان رزقي قريبا ويسر. إن كان رزقي قريبا ويسر. اللهم إني أسألك رزقا كثيرا يسيرا. اللهم إني أسألك رزقا كثيرا يسيرا. अल्लाह हम आपसे आसान रिज़्क़ का सवाल करते हैं। वबारिक ली फी, अल्लाह उसमें तू बरकत डाल दे। इन्नका अंतल वहाब, बेशक तू देने वाला है। अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल फ़क़्र, अल्लाह हम आपसे पनाह मांगते हैं मुहताजी की, इस बात से कि मुहताज हूँ। अल्लाहुम्मा नऊज़ु बिका मिन कुल्लि अन्वाइस सहर वल जिन अल्लती तातरिदु सबीलर रिज़्क़। اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. آتاني المزيد من الرزق والحلال وباركه. آتاني المزيد من الرزق الحلال وباركه. آتاني المزيد من الرزق الحلال وباركه. آتاني المزيد من الرزق الحلال وباركه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. والله يرزق من يشاء بغير حساب. والله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المهراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أن لك هذا؟ قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. اللهم ربنا أنزل علينا. اللهم ربنا أنزل علينا. اللهم إن كان رزقي في السماء أنزل. اللهم إن كان رزقي في السماء أنزل. اللهم إن كان رزقي في السماء أنزل. إن كان رزقي في الأرض فاخرجه. إذا كان رزقي في الأرض فاخرجه. إن كان رزقي قريبا ويسر. إن كان رزقي قريبا ويسر. إن كان رزقي قليلا فكسر. وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم إني أسألك رزقا كثيرا يسيرا. اللهم إني أسألك رزقا كثيرا يسيرا. إنك أنت الوهاب. إنك أنت الوهاب. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق. اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق. اللهم نعوذ بك من كل أنواع السحر والجن التي تعترض سبيل الرزق. अल्लाह हम हर किस्म के जादू से, जिन्नात
जिन्नात से और नजर से जो रिज़्क़ के मामले में रुकावट डालने वाली हो, अल्लाह हम पनाह चाहते हैं, अल्लाह इसको खत्म कर दे। अल्लाहुम्मा नऊज़ु बिका मिन कुल्लि अनवाइस सहर वल जिन अल्लती तातरिदु सबील रिज़्क़। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका रिज़्क़न हलालन तय्यबा। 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 फबारिक ली फी इन कान कसीरन फबारिक ली फी। ऐ अल्लाह रिज़्क़ वसी फरमा के उसमें बरकत डाल दे। इन कान कसीरन फबारिक ली फी। इन कान कसीरन फबारिक ली फी। इन कान कसीरन फबारिक ली फी। इन्नका अंतल वहाब। इन्नका अंतल वहाब। इन्नका अंतल वहाब। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल फ़क्र। अल्लाहुम्मा नऊज़ु बिका मिन कुल्लि अनवाइस सहर वल जिन अल्लती तातरिदु सबील रिज़्क़। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका रिज़्क़न हलालन तय्यबा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका रिज़्क़न हलालन तय्यबा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका रिज़्क़न हलालन तय्यबा। इन्नका अंतल वहाब। इन्नका अंतल वहाब। वरज़ुक़ना व अंत खैरुर राज़िक़ीन। वरज़ुक़ना व अंत खैरुर राज़िक़ीन। इन्नल्लाहा हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन। इन्नल्लाहा हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन। इन्नल्लाहा हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन।